نستنتجوا حما اللي انت لا تحسن الاختيار في الاصحاب. على الاخر، لا ذكي على الاخر. لا تحسن الاختيار. لا لا، ذكي على الاخر على الاخر. شبيك يا ولدي يا أخي؟ توا انت معناها تحبني ندخل في اي، نحب نعرف رايك. فهمتني؟ تعرف رايي، تو نتوقفوا الزوز. انا مغروم ومغروم pro max. حلوة. اسمع، تحسبها جنون عظمه، انا انسان عارف قيمة روحي. أنا الحكومة، أنا الحكومة. انا مخلوق للمشاكل. ما عنديش أنفة هنا تعمل أقل من 8 9 شهور. مو اسمع، احنا نقولوا نتاع الناس إذا ما تقدر ترد وعد. لهنا تولي حشاكة، تولي أنت غبي ياسر. هذا مالو؟ هذا ما عرفش اشنو كيدير هنا، هذا مالو؟ أنا والله يا فراس نحكي معاك بصدق، راهو إنتاجي كل عام يعادل تقريبا إنتاج شطر تونس ولا أكثر. اكشن. هاي قلنا السلام عليكم. وعليكم موجودين السلام. بحذا حما شردوب. مرحبا بخويا. حما، شنو الجو؟ نورتنا خويا، لاباس الحمد ميرسي لله. beaucoup على الاستضافه. مرحبا بخويا. ما هيش اول مرة نجيب بحذاك المحل. نتاعك إيه. هذه المرة 60,000 يضر نجيب بحذا حما. مرحبا بخويا. شنو هي الامور خويا؟ لاباس الحمد خلينا لله. نخشوا في الغرام. نخشوا في خلينا الغرام. نخشوا في الغرام. نخشوا كيفاش في الغرام. بدات الفكرة باش تعمل volière في الحجم هذا؟ اول حاجة انا كنت مغروم بال chant هذه. يمكن فما برشا عباد يجوا طرقة وغناء الحاجة ودنيا. هذيك بالغناء، فهمتني ولا؟ باهي، بديت كنت ماشي باش ناخذ بيع مع عصافه، فهمتني، بطلت. السيد اللي كان لي استا هزني قال لي باش نوريك حاجة خير. مشيت لقيت volière كاملة major راهو، فهمتني ولا؟ Jaune، agate، émou، فهمتني ولا؟ خليتها. بديت بالكلاسيك ومن بعد مشيت لا. لل mutation لا. ولا لا لا. direct لا. mutation؟ لا، mutation تو. Direct mutation. علاش مشيت لل taille صغير؟ ال taille صغير هو بحكم المطلوب اكثر بالنسبة لي انا يعني كعيني عيني انا نعشق العين يملاها ال major. السوشي. لا. يملاها ال major. فهمت. Major. اما العباد تحب صحة. العصافر. Résistance، فهمتني ولا؟ كل شيء فرق بعيد عن الاخر عن الاخر. والخدمة في environnement كيما هذا، في الحجم هذا. متعب على ماهوش ساهل. لا، متعب على الاخر. ولا ساهل؟ لا لا لا. كان متعب ساهل على قول الآخر. خويا. لا لا لا. شنو هي متعب على شنو هي الآخر. الحاجات بالنسبة الصعيبه فيه؟ Volière مكشوفة كيما هكا راك تكون عرضه لكل شيء. كيما فهمتني ولا؟ مثلا؟ طقس، مطر، زواحف، سخانه، برشا حاجات. يظهر لي عندك برشا برشا فيديوهات حما وانت في ال boat. لا، عذاب. معناتها يظهر لي من نوفمبر لافريل وانت بال boat انا شوف والموتور. نعدي خريف، شتاء، اول الربيع، صدقني boat. فهمت. موتورات نتاع ماء نشيح، فهمتني ولا؟ والشيء هذا ما ياثرش في العصافر؟ نوعا ما يعني. تو شوف، انا كل عام نبدا من اول الناس، راه نبدا كيما نقولوا 10 فيفري، 12 فيفري، 15 max هذا، فهمتني ولا؟ تنتج. الطقس تأقلموا هذا وتعودوا. يخليهم يتاقلموا، يخلي صحتهم أكيد. تكون خير ولا يخليك تتعب شوية لا، الصحة خير. في الدواء والعلاج؟ لا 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 لا، الصحة خير. تكون صحة خير. صحة خير، تصير عندك يعني مشاكل بسيطة، فهمتني ولا؟ فهمت. لكن معناها اجمالا، فهمتني ولا؟ هي معناها خارقة للعادة. القوي هو اللي باش يبقى أكيد، والضعيف هو اللي باش يمشي، و déjà ما حشناش به. بالضبط، هذيك الصحيح. مثلا شنو هي ال mutation اللي عندك توا لهنا؟ عندي noir، عندي joker، damas، panaché. اما حما فما حاجة ما شافوهاش العباد. اما باش نحكيها لهم. انه عندك بوكسوات زاد. شنو هي الفرق بين الخدمة في l'espace المحلوله في البوكسوات؟ عندنا انواع نتاع طفرات من التحية. فهمتني ولا؟ كيف opale، كيف الفايو. حطيناها السلام على ال noir. فهمتني ولا؟ لازم يعني يتخدم وحده معناها مع ال noir. يلزمك تضبط الذكر الفلاني باش يضرب يعطيك الانثى الصحة، الفلانية يعطيك الصحة. وال couplage باش يكون donc تمشي للخدمة في البوكسوات. عصفور ال noir هذا. في noir هذا اللي يظهر لي رانا مش حرقها مباص. الدنيا noir. يظهر لي رانا مش نشدوا الحبس على ال noir هذا، يظهر لي نشدوا والله الحبس. العظيم شنو noir. حكايته هذا ال noir؟ ال noir خويا هاك تشوف، مو اسمعني، هي راهو كل حاجة تاخذ وقتها ومن بعد تمشي على روحها. المشكلة وين؟ انه فما حاجة تخرج من الباب الكبير وفما حاجة تخرج من الخوخ، فهمتني ولا؟ Apparemment noir السنة خرج من الخوخة. الخوخه، خرجوه من الخوخه، فهمتني ولا؟ Forcé خرج. بالضبط، بالكف. فهمت. بالكف. وشنو هي السبب؟ احكوا direct حما برشا أسباب. وتوكوت مثلا. برشا اسباب. مثلا. باهي. اهم سبب اللي هو عرض والطلب. العصفور كثر ياسر ياسر. فهمتني ولا؟ automatiquement السوم نتاعو باش يعمل chute. فما زاد شوية تكمبين وشوية تلعويك وشوية حسابات. اما سامحني حمو باش نقص عليك، يظهر لي ال nombre نتاع ال panaché والناس اللي كسبوا panaché اكثر برشا من noir. اي صحيح. ورايي معناتها ونتحمل فيه المسؤوليه، ال noir اشب برشا من ال panaché. اكيد. اي علاش ال panaché ما تحتش القيمة نتاعو؟ علاش ال panaché اللي كثر والناس الكل عندها؟ لا، تحت قيمته. شكون مش كيما noir؟ لا، تحت قيمته زاد، والله بالحق تحت قيمته. فهمتني ولا؟ تحت. اما شنية هو ديما ال panaché معناها كيما نقولوا تنتظر منه ديما جديد، يعني كل عش مفاجآت وكل عش وحكام وكل، بينما ال noir لا، ال noir يعطيك noir، فهمتني ولا؟ فهمت. اما زاد ال noir راك يعني تنجم تخدمه مع برشا حاجات اخرى. انت سنة عندك عصفور يظهر لي مازال ما فماش في تونس. اي ميسالش، اعطيني scoop، احكي لهم. جوكير. اللي هو جوكير شنيا؟ panaché. جوكير panaché. جوكير super panaché. جورجا. جورجا وفيه ضربة. وشاقور. شاقور هكا. وريشتين. وريشتين، ريشة على اليمين ريشة على اليسار. معناتها جوكير من الاخر. فما جوكير كيما اللي خرجوا احمد ادم، فما زاد جوكير فما جوكير مزيان على الاخر. مزيان على الاخر على الاخر. هذاك كيفاش خدمته؟ خدمته في box والا لا مشيت بطبيعتها؟ انا والله كان نقول لك هذا كيفاش طلع تقعد به. اي احكي لي خويا، احكي لي. عندي ذكر fuvé فرخيان، معناها السنة عمو الثالث، خارج من ام panaché وبو تدك، قعد عندي، فهمتني ولا؟ سيبته السنة مع انافي noir، الانافي noir هذوكم زدت معاهم على اساس ذكر جوكر، الذكر هذاك طلع انثى، couplé لي الذكر هذا، فهمتني ولا؟ يعني هو fuvé والله بوه كاكا، فهمتني ولا؟ سبحان ربي. اما دم قوي باش ينجم يعطي شو اللي يعطي ال panacheur هذيك. عصفور مزيان مزيان. هذا العصفور اللي لازمنا نشوفوه في اخر الفيديو ان شاء الله. donc اللي باش يكمل معنا الفيديو للاخر نجم تكون عنده الفرصة انه يشوف العصفور هذا اللي اول مرة باش يتشاف في تونس. اكثر انسان disons مثير للجدل في الغرام تاع العصافر من غير منازع هو حما شردوق. فما الناس اللي عندهم جمهور نتاعهم اللي ديما يشكروه، وفما الناس اللي عندهم جمهور مرة يشكروا مرة يذموا وكذا. كان انا حما شردوق في ال privé الناس الكل تبع في المساجات. صحيح. والناس تجي تشري ما عندك في العصافر. صحيح. واللي faux profil à jour والحملات الممنهجه à jour. شنو هي السبب هذا؟ نعطيك ما تقوليش لحمتي حلوة وندرى شنو هي. ليه اختنا من اللحم. لا اسمعني. نعطيك scoop بسيط على الاخر على الاخر، فهمتني ولا؟ وتو يجي وقت ونوعدك انا تجي حذايا ونحكي لك بالاسم واللقب زاد، فهمتني ولا؟ باهي. الحملات اللي قاعدة تصير على حم راهي مش من تو، من ايامات وقت اللي كنت نجيب في الغواب. باهي. بعد شيء بدا بشوية بشوية يزيد. المشكلة وين؟ انه 90% من الناس اللي قاعدة تشن في الحملات هذيا لا نعرفوا لا في الدنيا لا في الاغرام، فهمتني ولا؟ قال شنيا سمعت حكاولي. المشكلة وين؟ انه الروس اصحابي، يعني عباد قراب لي. نعطيك تحب اسامي؟ من المستحسن. اعطيني سمي وتحمل مسؤوليتك. توقف واحد. نعطيك اسامي والله لا اسمعني، انا نوعدك والله العظيم وعد من عندي انا هذه فترة، فهمتني ولا؟ نعطيك خويا اسامي، نعطيك اسامي، فهمتني ولا؟ يعني معناها من اقرب الناس ليا، من اقرب الناس ليا وبالحجه والدليل، فهمتني ولا؟ اما شنيا عديتها بكيفي انا، فهمتني خويا ولا؟ السؤال تو اللي يطرح نفسه اللي الناس برشا تحكي عليه والكل، اللي هو الدواء. ال panaché هذا وال mutation عايشين بالدواء. مفهوم غلط. نحكي كلمة كيما هي. قولي. من غير ما نستعمل العنف مع بعض. لا ها كيما هي. حما شردوق يداوي يعطي في برشا دوايات. باهي نسألك انا سؤال بسيط على الاخر على الاخر. أيعقل أنت تكون صحتك على العال، جيت صحتك مريقلة على الآخر على الآخر، تقول أنا تو يلزمني ناخذ دواء الدم، لا، وإلا نمشي نزرق دواء السكر، ما عندكش أنت راهو تو السكر، حتى الراس راهو تقول والله خلينا نعمل كعيبة ولا خوي. الدواء حاجة والمكمل الغذائي حاجة أخرى. احنا نعطيو مكملات غذائية باش نسدوا بها، يعني كيما شنو مثلا؟ نعطيو vitamine B، نعطيو الزنك، نعطيو الحديد، فيتامينات ولا بروبيوتيك ولا يعطيك الصحة، بكتيريا نافعة. بالضبط. الناس اللي تعطي في ال antibiotique وتبوستي في ال antibiotique للعصافر نتاعها. هذه عباد انا نراها ما تعرفش تربي والا تصنتوا بالغلط. فيهم الفساد. اكيد بالضبط، كلامهم كله فساد وغرامهم كله فساد. حما كنت بحذاك قداش من مرة وشفت برشا من الناس يبعثوا لك تصاور نتاع كروش عصافر، نتاع عصافر مرضى، وانت تشخص. كنت حكاية كنت انا جايين، اما كيفاش تنجم تشخص مرض وانت ماكش vétérinaire؟ باهي شوف، بالنسبة لل البيطري على روسنا من فوق، لكن احنا ما عندناش اختصاص، ما عندناش اختصاص طيور الزين. احنا عندنا بيطري معناها كما نقولوا نتاع غلم معجول، يمكن حدو الدجاج. بينما العصافر هذيا فهمتني خويا ولا، انا نرى انه عندنا مغرمه يمكن ينجم يشخص لك حاله خير من الطبيب، وينجم يعطيك دواء خير من الطبيب. خاطر علاش؟ ممارسة. والجملة نتاعك الاولانية اللي بديت بها اللي هي كنت. اي كنت. شنو كنت؟ لا كنت تشخص. كنت نشخص. شنو تو ما عادش؟ علاش؟ لا ما عادش. تعرف علاش؟ خاطر احنا لهنا والله بالحق اللي تقطعوا من الواد يكردك بالحجر. راوها يعني حتى السنة احنا اليوم قداش؟ 31 مايو 2026 مثلا. الخوذه هذه اللي صايرة تو يعطيك الصحة، انا راني سبب فعال فيها وانا راني سبب رئيسي فيها. عمناول والسنة اللي صار في الدماس عمناول واللي صاير في النوار السنة، فهمتني ولا؟ انا راني سبب فيها والله بالحق. كيفاش؟ مثلا ساعات النعمة وقت اللي تطيح في يد عبد ماهوش يعني ماهوش عارف القيمة نتاعها شنو، فهمتني ولا؟ والعبد هذاك ساعات يوحل في مشاكل، يدق بابك انت تعاونوا، انت تعاونوا لله وللبكمه هذيك، فهمتني ولا؟ عاونته عمل انتاج فرعا، اول ما يطمز لك عينك انت. انا ما نحبش نزيد ندخل في لا باش تزيد صارف و matériel و déplacé ودنيا باش تزيد. مثلا عمناول اللي المشكلة اللي صارت فيما يخص الدماس مثلا، انا واحد من الناس ماخذه بالغالي غالي، وماخذ 4 مش واحد، بالغالي غالي بالسوم الاولاني، فهمتني ولا؟ يجي انسان خذا زاد يعني حتى هو كما خذيت انا، بدا ينتج، صارت له مشاكل كبيرة على الاخر، الموت على عجله. كلمني انا قلت له تعطي الدواء هذا وهذا وهذا وهذا، منعت، عمل انتاج ممتاز على الاخر. اول حاجة اعملها كسر السوق عصفور، كليتها انا والناس اللي ماخذه كيفي انا بالاغالي بلعناها. قل لي انت مثلا كما نقولوا تربى ويزي وباب ويتسكر واحد، فهمتني ولا؟ عودنا الكره. المشكلة وين؟ انا شوف راهو ربي يعاون الناس الكل، اما اللي نقولوا عليه موسى يطلع فرعون. بالنسبة لي انا والله بالحق هذا scoop، وانت يمكن في بالك بالدنيا الكل. انا عندي قريب شهر من اللي بديت نبيع، معناها راني انتاجي قاعد نبيع فيه، وراني معناها باش نزيد نوضح راني مانيش قاعد نبيع فيها هنا، وانت تعرف. اي ما يصيرش نجم تحكي للعباد وين تبيع. لا ما نقولش وين نبيع، تعرف علاش ولا؟ على خاطر قربنا شوي خلينا نفهموا السوش التونسية وين ماشي. انا انسان والله بالحق، انا انسان حشيشتي حلوة على الاخر. انا انسان كل ما نظهر والا نحل فمي تصير polémique كبيرة على الاخر. انا خويا قاعد نبيع في عصافري في مكان ما فهمتني، بالسوم اللي نكون راضي به انا على تعبي، على خاطر انا نعدي في الشتاء وحدي، نبات نعس في الليل وحدي، نعلف وحدي، فهمتني ولا؟ بالله نقطة باش نرجعوا لها، يلزم نرجعوا لها اللي هي التكلفة نتاع العلف تاع صافر كيما هكا. مثال خونا رمزي كاتسيس شاهد، وانت زاد شاهد، فهمتني؟ انا خويا كل جمعه ناخذ ب 350 دينار علف، معناها في الشهر 1,400,000. اعطيني انت مغروم في العالم يشري ب1,400,000 كل شهر. وفما نقطة اخرى بالله عليك كيف راس، نحل ساعات تلقى الناس تكتب ما عادش غرام تجارة، ما عادش غرام. باهي شنية يمنعك انك انت تنتج وتبيع والا تشري وتبيع؟ ماني انا صارف انتجت، من حقي اني نخلص ولا؟ من حقي خويا، فهمتني ولا؟ بالنسبة غرامي انا راهو ما ينجم يشكك فيه حتى ما دامك تصرف يلزمك ترجع. بالضبط. نقطة اخرى، انا السنة راني كنت مقرر باش نبيعوا ال noir بابخس الاثمان والله العظيم، ويمكن معناها اصحابي هامي يتفرجوا فيا، يمكن ما خذت خاطر في اشخاص معينة راه. تسمع فيا ولا؟ لا اكثر لا اقل، والله العظيم ما خذت خاطر في اشخاص معينة. وفوق هذاك كي نقعد بيني وبين روحي انا بيدي خويا ونشوف شنية عديت انا وشنية تعبت، خاطر اللي عديته انا ما عداها معايا حتى حد، صح ولا يا خويا؟ صحيح. فهمت؟ يعني معناها من حقي اني نبيع نخرج بخلاص واحد. بالضبط. عندنا برشا مغرمه حما يخدموا بالمناقيع ويخدموا بالمكملات الغذائية الطبيعية اللي يسموها، وهذه حاجة نتصور معقولة وموجودة في العالم أكيد، الكل. ربي يعينهم، سواء ربي ديما يعينهم. نحكوا سواء في تونس، في الجزائر، في ليبيا، في المغرب، donc موجود. لكن في الفترة الاخرانية تجاوزنا شيء هذا، ولت ناس تخدم بالمسامر، ولت ناس تخدم بالروف نتاع بهايم الحيوانات. هذوما العباد هذيا، الصنف هذايا راهو قطيعة نتاع حمير، العباد هذيا راهو عمرها ما كانت شبيك يا ولدي يا أخي؟ توا انت معناها تحبني ندخل في اي نحب نعرف رايك. فهمتني؟ تعرف رايي تو نتوقفوا الزوز، فهمتني ولا؟ Espérons انه بعد الحلقة هذه ما توقفوش. صحيح. اسمعني خويا، العباد هذيا والله بالحق لهم مغرمه ولا باش يجي نهار يوليو مغرم، وماذا بيا والله بالحق الموضوع هذايا يوترني هكا. كلهم حما تلاميذ ابو محمد الناصري، الناس الكل تعرف. خويا السيد اللي ذكرت اسمه هذايا، فهمني والله بالحق هذايا اله الفاشلين، السيد هذايا راهو عمره ما كان مغروم، بالله عليك زابينا عديلنا خويا، والله بالحق عديلنا خويا، خلينا حكينا في ال coulisses شوية قبل ما نخدموا الكاميرا. حما قلبه معبي. على الاخر. حما خلاقه داير. والله على الاخر. على خاطر فما ناس اللي كنت عامل معاهم بالكدا وتحسبهم صحابك، وصارت برشا حاجات اللي انت ما كنتش تتصورهم. توا حمو معناتها كي الفيديو باش تفرجوا فيه برشا من الناس، ومتاكد اللي صحابك زاده باش يشوفوا الفيديو، باش تشوفوا الفيديو راهو باش تكملوا الكل اصحاب حمو. عندك الجرأة انك تسميهم الكل؟ هي الجرأة فما. عندك الجرأة انك توجه لهم direct؟ اي هي تقول لهم راكم ما هي كنتوش في المستوى. اغزر لي، هي الجرأة فما والله العظيم، لاني خايف لا من عرك ولا من على خاطر انا مخلوق للمشاكل والله بالحق، نقسم بالله العظيم المشاكل اللي ورايا ورايا. تخيل انت حتى وصلت السنة هزيت عصافري الجهة غير معلومة، صدقني تبعوني حتى غادي ونبروا عليا حتى غادي وحطوا لي العصا في العجلة حتى غادي. المصيبة وين؟ والله بالحق راهو ربك ما هو. انا العصا في العجلة وباقي الدور. الحمد لله. عمرك انت ريت عصا في العجلة والعجلة الدور؟ الحمد لله. فهمتني؟ الحمد لله. الحمد فهمتني؟ لله. قسم رزق نبيع، فهمتني؟ والله بالحق جوي باهي على الاخر على الاخر. خليت لهم تونس الجزائر كيف كيف. انت هكا ريتك الخوذه هذيك اللي، باش نرجعوا لها هذه، باش نرجعوا لحكاية الجزائر، باش فهمتني؟ نرجعوا لها. اي باش واضح، نرجعوا لها. واضح، واضح، واضح. اللي نعرفوا حما انه تتعامل برشا مع اخواتنا في الجزائر. ويشروا من عندك على طول العام، عند حتى العصافر وقت اللي تكمل تحمر وكذا فما شكون يجي يهز من عندك. الحملة اللي صارت في الحملة الجزائر شنو هي باهي. هذيك؟ السبب شنو هي؟ اني انا وصلت لميت مغرمه من هنا توانسة، لميتهم في groupe واتساب. وقت اللي حكيت انا تقريبا 25 واحد، وقت اللي حكيت انا قلت هاو باللفظ هذايا، قلت انا خويا مش بشرطي هي يجيك الجزيري يقول لك غاديك والسوق طايح والسوم طايح ودرا شنو، لا تبيع لا جزيري خالص بيع. باهي هما خذاوك الجزء هذاك بعثوه لشكون؟ قالوا له راهو قبل ما ناخذوا ال morceau هذايا راهو كان قصد فيكم ربي يسب فيكم، فهمتني خويا ولا؟ فهمتك. فهمت خويا؟ واللي هما هذم زاد نفس الحكاية أي، من الاصحاب. توانسة. لا، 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 ما همش اصحابي، فهمتني ولا؟ اما محسوبين على بعدين نستنتجوا حما اللي انت لا تحسن الاختيار في الاصحاب. على الاخر. لا زكيم على الاخر. لا تحسن الاختيار. لا، لا زكيم على الاخر، على الاخر. والله مش بالحق، مشكل. فهمتني ولا؟ هذاك علاش انا هذايا باب سكرته والله بالحق. هبطت statut انت dernièrement. وريت عصافر مزيانين وكل ان شاء الله ربي يبارك. ومن الشيء اللي كتبته في المنشور نتاعك على الفيسبوك، كتبت انه ما عاد يقصدني حتى واحد في تشخيص والا في عيب. بالضبط. السيد اللي شريت من عنده برا له يشخص لي. هذاك الصحيح. فما برشا من الناس ما عجبتهمش. هو حر. فما شفت شكون اللي استعمل ايات، شفت شكون اللي خرجت من الملة. قال لك خويا انت تكتم في العلم. انت علاش حماية؟ ساعة اللي اول حاجة هذيك اسمها تجربه. هذيك التجربة نتاعي، مانيش حاجة معناها كيما نقولوا مشيت قريتها ولا حاجة. انت بالله مثلا مشيت عملت عملية عند جراح معين، كحيت له فلوس، باهي، من بعدها هي تمشي جراح اخر تقول له بالله راني انا مشيت عند فلان عملت عنده عملية، جايك انت باش نعمل عندك contrôle بلاش. ما تجيش. ما تجيش. يعني انتوما تعرفوا حما كان وقت اللي او عندي عصفور مريض، او عندي انثى ماهيش حاضر، او عندي فروخ مرضى، او عندي وقت اللي باش يكسكي يهز. المشكلة لا، المشكلة وين؟ انه انت وقت اللي تتحط في محط خايب ولا تصير لك مشكلة، العباد اللي دزيت معاها لا يخرج عبد فيهم ويقول فيك كلمة، فهمتني ولا؟ ما ريتش انا نهار انسان خرج قال والله العظيم خذيت من عند حما انتجت شخت، بالرغم راهو عندي اسامي. انا فما زوز من الناس خذاو من عندي العام اللي فات النوار انجو السنة. ما شاء الله. فهمتني ولا؟ عباد منعت لها العصافر نتاعها في طنبك l'élevage، يتجرأ باش يخرج يقول به وعليه قلاب او، فهمتني ولا؟ اما معناها كيما نقولوا باش يجي يقول بارك الله فيه، لا، ويراك غارقة يزيد لذا خويا. وفوق هذاك فوقها نجي نعطيك يدي نعاونك، فهمتني، من بعد اول عبد يطمز لي عيني هو انت. لذا خويا اش لازني خويا؟ بالنسبة لي انا شوف، انا مغروم ومغروم pro max. حلوة. اسمع، تحسبها جنون عظمه، تحسبها والله بالحق. انا انسان عارف قيمة روحي، انا انسان نعرف اليد هذيا اش تعطي. انا راني مغروم pro max. باب ثاني باب راهو ما ينجم حتى انسان يوصل يتجرأ يشكك في غراميا. ونتحدى اي عبد يجي يعيش وضعي انا وينتج عصفور. فوق هذاك ننتج ونبيع، انا ورايا عائلة ورايا صغار، فهمتني ولا؟ ومن حقي كيما قاعد نصرف، انا عندي produit نمدلك فيه باش ناخذ فيه مقابل. انت كان عجبك السوم هذاك خذيت، ما عجبكش الله معاك يا ولدي، ربي معاك، فهمتني ولا؟ اما بالله نتاع شنيا باش تجي انت بظهري انا حما بيه حما عليه عصافره بالدواء، ركز لي على هذه بالذات، هذه راهو عصافره. باش نحكوا فيه الموضوع هذا، ومستعد نقول لك شكون قالها ولا شكون اللي بدا بها، وراهو باش تكون لك صدمة وباش تكون للناس صدمة. تعرف علاش؟ او باش نزيد نوضح لك اكثر. انا انت كي يجي عبد براني، عبد يقول لي راهو في راس بيه وعليه وعمل وعمل وعمل، انا نعرف انه العبد هذاك ما عنده بيك حتى علاقة، كلامه ديما يقعد فيه وعليه، زعما صحيح زعما غلط. بينما يجيني مثلا صاحبك يقول لي اسمع في راس عمل وعمل وعمل، automatiquement تمشي فيك، راهو نصدقك. صحيح. فهمتني خويا ولا؟ هذاك اللي صار الحمد 99% من الناس اللي تاكي في، اقسم بالله العظيم، فهمتني ولا؟ واللي قالت فيا كلام انواع واشكال، راهو ما فيهم حتى عبد يعرفني معرفة مباشرة. احنا كيكا راهو السيوده كان وراه هذا السب سهل على الاخر، على الاخر السبان سهل على الاخر، على الاخر. وغزر لي انا صحيبي، يعني شنية عطيت للاغرام هذا؟ والله بالحق انا شوف، انا عطيته وقتي، عطيته نومي، عطيته اعصاب عيلتي، اعصاب ولادي، اعصابي انا. يعني شوف حاجات كان مشيت ما عادش تجي. حما شردوه عصافروا بالدواء وعصافروا ما تعيش. par contre شفنا انثى توا bague خضراء، bague خضراء عمرها 6 سنين. 6 سنين معناتها عملت cycle كامل نتاع les bagues وتعاودت. بالضبط. باهي صدقا حما الانثى هذيك شنو هي عامله سنة؟ قداش عامله من عش؟ سنة. انا شوف صدقني والله العظيم نحكي معاك بصدق، وهو معناها يعني عندي اصحابي القراب قراب يعرف، ما عنديش انثى هنا تعمل اقل من 8 9 شهور. ما شاء الله. نحكي معاك بصدق. عمرها 6 سنين. اي والله. وماشية توا. ما شاء الله. ما شاء الله. فهمتني. عندي زاد انثى فيو هيك غاديك بدات لي السنة مخر. علاش؟ على خاطر كانت اعاره عند واحد صاحبي. وين مشيت اعاره؟ صفاقس. مشيت لصفاقس. صفاقس عندك زوج صحابك غادي. كانت عند رمزي حميد. فهمتني ولا؟ ومن بعد رمزي قال لي جهزها علي. فهمتني ولا؟ ان شاء الله تكون استهليت فيها يا رمزي، ان شاء الله تكون استهليت فيها. هزيتها من عنده، فهمتني ولا؟ حطيتها الحمد لله هكا توا العش الثالث يرقح فيها ذكر نوار، نوليو ولادها هي ذوكم نستحفظوا عليهم ومن بعد نخدموا اخوه في بعضهم. فهمتني ولا؟ باش يعطيك نوار فيو. فهمتك. donc هنا حما الخدمة ما هيش نتاع خدمة عام. لا. خدمة عام هي نتاع انسان يحب يخدم تك يبيع ويرجع شوية فلوس وكذا. بالضبط. اما خدمة الغرام هي اللي تخدمها long terme. بالضبط. اللي تخدم عامين و3 سنين. بالضبط. وفما حاجة ما يعرفوهاش سنة، اللي انت عندك حاجة اخرى في ال noir. اي، تنجم تقول لهم شنو هي؟ noir au poil اللي هو مازال ما فهمناش فيه. كيف كيف، حتى الذكر اللي نخدم به توا l'opale عصفور خويا رمزي حميد. فهمتك، donc فما مبادلات تجارية معناها. اكيد. بين تونس وصفاقس فما. لا اسمع، شوف، انا عندي واحد ولا يعني عندي زوز اصحاب، راهو كي نقول لك نمشي مش ندق الباب، نمشي نحل الباب ونهز ونروح، راهو والله بالحق، فهمتني ولا؟ هو زاد كيكة نتاعو هذه، يجي في اي وقت، هو بارك الله فيه في يوم ما. مو اسمع، احنا نقولوا نتاع الناس اذا ما تقدر ترد وعد، فهمتني خويا ولا؟ عمل معايا كان الباهي. ونقول لك حاجة زاده ولا نعطيك اللمحه هذه. اعطيني اعطيني، لمح لمح. رمزي حميده، انا والله العظيم لاني يعني هو ماهوش مستحق ليا انا باش نقول انا شكون. نعطيك حاجة اخرى بالله يا فراس، المشكلة مش في انك ما تعرفش وتجي تسال، المشكلة وين؟ اني كي راك انت فراس تسال فيا الشهر هذايا شنو دواء point noir، تجيني الشهر الجاي تقول لي شنو دواء point noir، تجيني العام الجاي تقول لي شنو دواء point noir، لهنا تولي حشاكه، تولي انت غبي ياسر، وتولي انت لهنا ماكش نتاع غرام، على خاطر نبيه والله بالحق غمزه تاخذ معلومة يا اما تاخوها كي يعني كيما هي. انا خويا كي جيت مثلا ال X والا Y قال لي حما لازمك تعمل هكا وهكا، انا خذيت الكلام هذاك، عملت هكا وهكا، طبقته على ارض الواقع. من بعد وقت اللي شفت النتيجة عندي انا بالحق راهو نتائج مبهرة. انا والله يا فراس نحكي معاك بصدق، راهو انتاجي كل عام يعادل تقريبا انتاج شطر تونس ولا اكثر. يعني هذايا راهو ما يجيش من فراغ، راهو تعب، صبر، فهمتني ولا؟ لازمك ذكي زاد، لازمك تكون ذكي. واضح. فهمتني خويا ولا؟ ومش كيف الفاهم، مش كيف اللي متصنع. من اخيب الامثال الشعبية اللي عندنا في تونس هو صاحب صنعتك عدوك. est-ce que بالنسبة لحما شردوك صاحب صنعتك عدوك ولا لا؟ ساعات خوك ساعات عدوك. ماناش فما خوك فما عدوك. ماناش رانا نحكوا على المغرمه ال fake. ال fake، نحكوا على المغرمه الصحاح اللي اساميهم محفورة عند التوانسة والاسامي اللي هزت العصفور التونسي للعالمية. انت والاسم تحب الرسمي؟ نحب الرسمي ونحبك تكون شجاع. انت والاسم. نحبك تكون شجاع. انت والاسم. نحب نهزك ل terrain اخر. انا تو عندك حمى الجرأة انه نسألك على مغرمة وتجاوبني بصراحة ولا لا؟ تحب الرسمي؟ تحب الرسمي. عافينا زابي. نسألك على ناس معينين اللي توانسة الكل نعرفهم. تحط فيه. جاوبني بصراحة. رأي. هو رأي، هو رأي، هو رأي. خويا اسأل خويا. نسألك مثلا على رمزي حميد. رمزي حميد، رمزي حميدة ماهوش مغروم، رمزي حميدة مغروم professionnel، ورمزي حميدة من الناس السباقة، وهو عنده فضل على التوانسة اللي كسبت ال noir وربات ال noir واللي فهمتني ولا؟ خاطر في يوم ما ال noir كان غالي على الاخر على الاخر، هو الوحيد اللي خمم وخذا ال risque وجابه بالفلوس هذيك، فهمتني ولا؟ خدموا ومن بعد باعوا الناس. هاك جاوبت خويا ولا لاباس؟ نكمل ولا لا؟ كمل خويا. نكمل معناها. كمل. محمد صالح. محمد صالح، محمد صالح مغروم، ما يشك حتى حد في غرامه، وعنده غرام مختلف عن الناس الكل، عنده نفس في الغرام مختلف شوية عن الناس الكل. زمني. زمني. هشام سويد. صاحبي هذاك. هشام زاد من الناس اللي عرفت تقدم بيها غرامة. بالحق هشام معناها يتسمى هنا راهو اسمعني مغروم، راهو تنجم تكون عندك عام اما تطير طيران، وتنجم تكون عندك 40 سنة مازال طريق سروال قطيفة محدد فهمتني ولا؟ مخك وقف غاديك. هشام من الناس اللي قدمت على الاخر على الاخر، كل عام يزيد يقدم على الاخر، كي على الاخر راهو طفل يتبهلل اما حلو. سامي صالح. سامي الصالحي ما عنديش به علاقة كبيرة مثال، فهمتني ولا؟ معناها ما اما خويا يعني معناها يعني حسب ما قاعد الراء يعني معناها كما نقولوا في الخدمة نتاعو كيف زاد. وسامي تعجبني فيه حاجة، سكيتي يخدم بعيد ساكت، فهمتني ولا؟ انا شوف، انا كل مغروم فيهم هذوما نتمنى لو كان ناخذ منه حاجه. احمد المديني. المديني انسان يحب بغز مغروم ويحب يتعلم وقاعد يقدم بشوية بشويه، يسال ياسر، وانا نحب العبد اللي يسال ياسر، فهمتني ولا؟ اما اللوم عليه في احوايج خفيف شويه. عماد العرفاوي. عماد احسن profil تنجم تراه في تونس بالحق، راهو انسان بعيد على الضوء، بعيد عن الناس، يخدم في خدمة جباره، السنة قاعد يخدم في خدمة ممتازة على الاخر على الاخر، يخرج في qualité top، بعيد على الجواجب، لا نهار ريتو مد وجهه ولا نهار عمل العركه ولا نهار. قلت لك انا راهو كل مغروم نحب ناخذ منه حاجه، امنية معناها. حكينا عن مغرمه في تونس، حكينا صفاقس، قصرين، باجة. ماشي تو. تو نمشوا سليان، راستا شردو. راستا مغروم قديم، ولازم على كل مغروم فينا يعني يحترم سمي معايا carrière. بالضبط، فهمتني ولا؟ الراجل معناها قديم عنده بصمته، فهمتني ولا؟ وربي يعينه ان شاء الله، ربي يوفق. حما فرحان برشا اني جيت بحذاك. مرحبا بخويا. فرحان برشا انه حكينا، فرحان برشا انه فرغت لي قلبك خويا. مش فرغت لك شوية برشا. شوية برشا، هذا كله شوية برشا. والله بدلنا carte mémoire 3 مرات. والله العظيم هذا شوية. والله العظيم شوية برشا. حسيلو ان شاء الله ربي يوفقك خويا. عايش لي خويا. ان شاء الله من حسن الى احسن. عايش لي خويا الغالي. مازال عندنا برشا ما نحكوا، اما وقيت نوم العصافر خاطر نحن في ال volière نصوروا. مغرب تو. مغرب donc ça y est يلزمنا نخرجوا. ان شاء الله ربي ديما يحرك سبابنا ان شاء الله.